السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال، وكنتمنى لكم دوام الصحة والعافية. اليوم إن شاء الله غنحضر معكم طريقة تحضير كرواسة بجوج ألوان. كاين عدة ألوان يمكن لكم تشكلوا بها كرواسة. اليوم إن شاء الله غنحضر معكم كرواسة مزوقة من الداخل بالشوكولات. هاد كرواسة كتجي مورقة، كتجي لذيذة بزاف بطريقة جد بسيطة وبمقادير اقتصادية وبلا عجين مورق. يمكن لك تحضري هاد كرواسة. كنتمنى اخواتي تشاهدوا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تنجح معكم هاد الوصفة، وكنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. ندوزو المقادير وطريقة التحضير. عندي في المقادير كاس ونصف من الماء يكون دافي، ربع كاس ديال الزيت، نص كاس سنيدة، بيضة كاملة، معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، جوج معالق كبار ديال الزبدة تكون من نوعية جيدة، خمارة، نص معلقة من الملح، نص كيلو من الفورص ما يعادل 5 الكيسان قياس العنبة. خديت إناء غنوضع فيه كاس ديال الماء اللي يكون دافي، والنصف الآخر يمكن لكم تضيفوه كيبقى على حسب النوعية ديال الدقيق. غنضيف كذلك معلقة كبيرة ديال الخميرة الفورية، وغنخلط الكل مزيان تذوب هذيك الخميرة. من بعد غنضيف ربع كاس ديال الزيت اللي يكون وافي، وغنخلط الكل مزيان. غنضيف كذلك بيضة كاملة، وغنخلط الكل مزيان. من بعد غنضيف الزبدة اللي تكون بدرجة حرارة المطبخ. من بعد غنضيف خمارة للدقيق، ونوضع الدقيق، غنضيفو باقي المكونات، وغنجمع العجين. العجين ما تكونش مرخوفة وما تكونش قاصحة بزاف. ملي عاد ترتاح العجين عاد تطلق شويه، وكذلك الزبده اللي غنورقوا بها العجين عاد تطلقها وعاد تولي مرخوفه شويه. فقط كاس ديال الماء هو اللي جمع ليا العجين. غنزول العجين من الاناء وغنوضعها فوق سطح العمل، وغنبدا ندلك فيها. ندلكو العجين مزيان حتى نحصلوا العجينه اللي تكون لينه. الناس اللي عندهم العجانه يمكن يستعملوها. من بعد ما غندلك العجين مزيان غنخليها ترتاح تقريبا 10 ديال الدقائق، وعاد باش عندنا نورق فيها. هنا من بعد ما ارتاحت العجين غنرش سطح العامل بقليل من الدقيق وشويه ديال المايزينا، وغنبدا نقسمها الى 8 كرات. غادي يكون الحجم ديالهم متساوي. هنا غنبدا نقاد الكرات بهذا الشكل، وغنحاول ما امكن يكونوا الكويرات متساويات الحجم. غنوضعهم جانبا حتى غادي نكمل الكرات كاملين اللي عندي. غنغطيهم ببلاستيك وغنخليهم يرتاحوا. هنا غناخذ كويره وحده، غنضيف ليها كاكاو وشويه ديال الحليب اللي يكون بدرجه حراره المطبخ، ويمكن لكم تضيفوا شويه ديال الماء. وغنبدا ندخل الكاكاو في هذيك الكويره مزيان. غنضيف كيس كامل ديال الكاكاو وغنبدا نجمع في العجين. الا ترخلفت لكم العجين يمكن تضيفوا الكاكاو.
من بعد ما جمعتها غنوضعها فوق سطح العمل، وغنقاد الكويره مزيان وغنغطيها ببلاستيك ونخليها حتى هي ترتاح. هنا من بعد ما ارتاحوا عندي الكرات تقريبا 10 ديال الدقائق، غادي نبدا مباشره باش غادي نبسطهم. دائما نرش سطح العمل بالدقيق ومايزينا. غادي نبسطهم بهذا الشكل الدائري، وغادي تشوفوا معايا الحجم ديالهم. غنبسطهم بهذا الحجم وغادي نوضعها جانبا، ونبدا نبسط الكره الثانيه ونحاول تكون قد الكره الاولى باش يجوني الدوائر كاملين بنفس الحجم. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نبسط الكرات كاملين 7 اللي عندي. ملي بسطت جميع الكرات اللي عندي ب7 غادي ناخذ الاولى، اول وحده نرش سطح العمل مزيان بالدقيق ومايزينا باش ما تلصقش ليا، وغادي ندهنها بالزبده اللي ذوبتها. ذوبت 200 غرام ديال الزبده ديال التوراق. غنبدا بهذا الشكل، نوضع الكره الاولى وندهنها بالزبده، ونوضع الثانيه وكذلك ندهنها بالزبده، وغنستمر بهذه الطريقه هذه اللي واضحه في الفيديو حتى غادي نساليه 7 كاملين اللي عندي. غنبقى ندير وحده فوق وحده وندهن بالزبده. هنا من بعد ما كملتهم كاملين غنوضعهم على جنب، وغناخذ الكره اللي فيها الكويره اللي فيها الشوكولات، ندهن بشويه سطح العمل، ما نكثرش بزاف بالدقيق ومايزينا، وغنبسطها بشكل دائري بنفس القياس اللي بسط 7 الكرات الاولين. هنا غادي ناخذ الكويرات كاملين اللي بسطتهم ودهنتهم بالزبده، غندهن الاخيره بالوجه ديالها بالزبده. من بعد غناخذ الكويره الاخيره اللي فيها الشوكولات غنوضعها من الفوق، وبالنسبه لاخر وحده ما غاديش تحتاج ندهنوا الوجه ديالها بالزبده. غنخليهم يرتاحوا تقريبا 5 ديال الدقائق، نغطيهم ونخليهم يرتاحوا تقريبا 5 ديال الدقائق. هنا يمكن لكم توضعوها في الثلاجه الا كان الجو دافي تقريبا 3 دقائق، غير تبرد الزبده شويه وتجمد باش ملي تبغيو تبسطوها ما غاديش تخرج لكم الزبده. دابا الجو بارد ما تحتاجوش تدخلوها الثلاجه. هنا غنوضع العجين فوق سطح العمل وغنرش الدقيق ومايزينا مزيان باش نتفادى العجينه تلصق ليا. وهنا غادي نسرح العجين كلها. ضروري تخليو الزبده تبرد باش ملي تبداو تبسطوا في العجين ما تخرجش لكم من الجوانب. هنا ملي بسطت العجين ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه باش كرواسه تجينا مورقه من الداخل. هنا بديت كنقسمها بهذا الشكل، غادي يبقى الحجم على حسب نتوما اللي بغيتو، كرواسه صغيره ومتوسطه او كبيره. هنا من بعد ما قسمتهم كاملين غنوضعهم على جنب باش غنبدا نشكل في كرواسه. غناخذ شوكولات خاص ديال كرواسه، نمدد كرواسه شويه ونوضع الشوكولات وانا مدلف في كرواسه بهذا الشكل وانا راخ في يدي. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نساليهم كاملين. غنوضعهم في صفيحه اللي مدهونه بشويه ديال الزيت ورش عليها دقيق، ولا كان الورق ديال الطبخ يكون من الافضل. هنا غنوضعهم في صفيحه وغنخليهم حتى يخمروا ويضاعف الحجم ديالهم. هنا من بعد ما خمرت عندي كرواسه وضاعف الحجم ديالها، عطيوها الوقت الكافي باش تخمر. خديت صفر ديال البيضه، ضفت ليه قطرات من الخل وشويه ديال الماء ونبدا ندهن به الوجه ديال الكرواسه. الفران يكون سخون من قبل على درجه الحراره 180، شاعل من الفوق من التحت
حتى غتحمر مزيان وغتخرجوها من الفران. هذا هو الشكل ديال الكرواسه من بعد ما خرجتها من الفران، كتجي كلها محمره. وبالنسبه للطريقه ديال الطياب ديال الكرواسه، ملي كتدخلوها الفران ما كتفتحوش عليها حتى كتنفخ مزيان وكتبدا تحمر من الجوانب ومن الفوق، عاد باش كيمكن لكم تقلبوا الطاوه باش كتجي مورقه من الداخل ورطبه ومقرمشه من برا. غنقطع اخواتي وحده باش تشوفوا الشكل ديالها من الداخل، كتجي مزوقه بالشوكولات اللي وضعنا فيها. كيجي هذا هو الشكل ديالها، كتجي اكثر من رائعه وكتجي مورقه. كنتمنى تجربوا الوصفه وتتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تنجح معكم الوصفه. ما تنساوش اخواتي تشجعوني باللايكات ديالكم وبالتعليقات ديالكم، ولا كنتوا اول مره كتشاهدوا القناه ما تنساوش الضغط على زر اشتراك باش يوصلكم اي جديد، وكنتمنى التوفيق للجميع. هذا هو الشكل النهائي ديال الكرواسه من بعد ما وضعتها في الطبق ديال التقديم. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. كتجي مورقه وكتجي لذيذه بزاف، سهله في التحضير وبمقادير جد بسيطه وبدون عجين مورق. يمكن تحضري هاد الكرواسه اللي كتجي اكثر من رائعه. كنتمنى اخواتي لكم التوفيق الى فيديو جديد ووصفه جديده. خليتكم في رعايه الرحمن، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.